عسلامة، ال recette متاع اليوم هي طاجين سلطة مشوية. donc اول حاجة نحطوا السلطة مشوية متاعنا. donc تنجموا تشويوا فلفل وطماطم و tout simplement معناتها، والا كان عندكم سلطة مشوية تحطوا. انا سلطة مشوية متاعي مفوحه حاضره بلاش زيت، حتى وكان فيها زيت ما يقلقش، ميسالش، تنجموا تستعملوها. وتوا باش نحط عليها thon. bon، تنجموا تحطوا اللي تحبوا عليه. راه فما اللي يحط معناتها يحضر الدجاج طيبوه كيما اي دجاج طيبوه باش تحطوه في الطاجين، ولا لحم، ولا لحم مفروم. donc انا هوني حطيت حكه thon، تنجموا تحطوا حكه، حكتين، انتوما وال quantité نتاع السلطة مشوية ولا نتاع الفلفل والطماطم اللي شويتوهم وحطيتوهم من الاول. توا باش نحط الجبن. بالنسبة للجبن تحطوا جبونات اللي تحبوا عليهم الكل. انا باش نحط 3 ولا 4 انواع، معناتها شفت شنو عندي في ال frigidaire vraiment باش نحط هذيك. هذا كما تشوفوا جبن طويبه. donc حطيت pour le moment باش نحط زوز طويبه ونشوف من بعديك كان نزيد ولا لا. وعندي هذايا cheddar، donc باش نقصو ونحطوا فيه. كما قلت لكم تنجموا تحطوا معناتها الانواع نتاع الجبونات اللي تحبوا عليهم الكل. تنجم نوع بركة، معناتها تحط زوز انواع، l'essentiel يبدا عندكم معناتها جبن مرحي، خاطر معناتها essentiel هذاك في الطاجين. انا جبن مرحي اللي عندي quatre fromages، تنجم تحطوا موتزاريلا والا اي نوع نتاع جبن مرحي تحبوا عليه. وباش نحط parmesan. parmesan نجمو تعوضوه بالجبن المالح هذيك العربي. ما حطيتش برشا خاطر برشا جبونات والسلطة مشوية نتاعي مفوحه معناتها فيها الملح. donc توا باش نفوح كيما ريتو شوية فلفل اكحل، و باش نحط شوية كركم juste للون باش يبدا لون مزيان. donc نعاود نقول لكم معناتها ردوا بالكم من الملح على خاطر كيما قلت لكم جبونات وكل شيء. انا عندي هذايا شوية اللحم هذاك قاعد لي من recette واحدة اخرى، donc علاش ليه قلت نحطو. كيما قلت لكم مش obligatoire، تنجموا juste تعملوا بال thon ولا thon ودجاج ولا دجاج كهو ولا لحمه كهو، vraiment كيما تحبوا. وتوا باش نبدا نزيد بشوية بشوية العظم. باش نبدا من الاول نحط حارة عظم ونخلط ونشوف est-ce que باش نزيد ولا لا. الطاجين راهو ما لازموش يبدا هكا معناتها فيه برشا هكا مبقبق بالعظم، ما يجيش بنين راه. donc نحطو بشوية بشوية ونشوفو باش ما يغلبنيش معناتها باش ما يغلبنيش العظم. donc حسب هكا ال consistance اللي تحصلت عليها باش نزيد كعبتين عظم. donc هكايا ال consistance تاع الطاجين نتاعي هايلة. خذيتوني بلاتو نتاع طاجين دهنته بالزبده، وتوا باش نحط فيه الخليط نتاعي. donc نستويه هكايا كيما تراو. bon تنجموا تحطوا شوية vraiment شوية شوية خميره نتاع جاتو هكا باش يطلع لكم الطاجين. انا ما حطيتش، اما اللي يحب يحط اي معناتها باهي. donc توا باش ندخلو لل four مده 30 دقيقة، وبالطبيعه تقعدوا تتفقدوا خاطر كل واحد وال four نتاعو. donc هذا الطاجين نتاعي خليته 30 دقيقة في ال four، وخليته حكاية درجين في ال four مسكر عليه.